السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب النهاردة فلانسر شارك شاشة 7 بوصة بدل الشاشة دي، لأن الشاشة دي بايظة طبعا زي ما انتم شايفين، مفيش مفاتيح والتاتش بايظ والزمن كلها. تمام اهو، بصوا مفيش أي تاتش خالص. هي ممكن تصلح بس يعني خلاص، كل حاجة لها وقت. تمام، نبتدي نفك العربية ونركب الكاسيت الأوماتشي اهو. هنركب الكاسيت ده اقل حاجة في 7 بوصة تشتغل معاك كويس. اقل حاجة في 7 بوصة ده كاسيت أوماتشي اهو، فلاشة بلوتوث AUX راديو ADR12 ده رقم. هنبتدي نطلع بقى نفك الفبر، وده الكاس اهو. بنجرب الميرور لينك بعد ما ركبناه اهو. بنحاول ما نطولش عليكم عشان محدش يزهق. اهو الكاسيت، احنا مشغلين كده الميرور لينك من الموبايل تمام اثناء التصوير، يعني حتى الميرور لينك شغاله فيه كويس مش وحش. وديك شايفين ركب تمام، مفيش اي غلطات. ودي الكاميرا HD، كاسيت فيه بلوتوث، ده الضبط، دي فلاشة، كارت راديو AUX، اللينك اللي هي الميرور لينك يعني يشتغل معاك عادل في شغله، ما يهنكش ولا يقف منك. كاسيت أوماتشي ده اقل حاجة في الكاسيتات 7 بوصة. تمام، وده زي ما انتم شايفين اهو الميرور لينك شغال فيه مظبوط بس بكابل. الميرور لينك هنا بكابل عشان ده كاسيت عادي، واقل حاجة في العادي كمان. تمام اهو الميرور لينك شغال، مفيش اي غلطات والصورة مظبوطة. ودي كانت شاشة أوماتشي 7 بوصة فلانسر شارك. كان معكم حمادة DJ.